سطيف حجزوا المفرقعات. إيه الشح فيهم، المولود راه غير في الحرام. يا راجل روح شري لنا القضيان باش نديرو العشاء تاع المولود، ما حبيتش تفهم كاع روحك نتايا. نشري لك العشاء تاع المولود؟ با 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 ما نشريش. راهي حكمين المحارق اللي شراهم خوك ودينوهم في المرقه وكوليهم. نتوما كي تعرفوا تبدلوا. وزيد كي تلاقي بعشاء المولود سلمي عليها. مسخر بيا، déjà شد هاد الليستا راه مكتوب فيها واش تشري باش نديرو العشاء، بركا ما تمسخر بينا. شنو هادي؟ l'ordonnance تاع طبيب، راكي مريضه نشري لك دواء. ايا بركا ما تمسخر بينا تاني، انا نقول لك الليستا وانت تقول لي l'ordonnance تاع الطبيب. ايا بركا كبير. راني نقصر. واش مكتوب هنايا؟ دجاج. حي عليا، نصفق لك في وجهك. ديري تعاودي تكتبي كلمة دجاج نربطك بهذه من الرقبة، انا نجري بك من في سمسيت. قالوا الدجاج، ياك الدجاج غالي، نشري اللحم. واش مكتوب هنايا؟ نمعارك، تسمى راح ديري شخشوخة. دوك نشري. هيا طلقي راسك ولا ندير لك la prise. هكا تفرحني. هيا خلاص راني رايحة. السلام عليكم. واش راك وليدي؟ ça va لاباس؟ والله غير لاباس خالي، واش يخصك؟ انت ماشي وليد مختار. انعم هو بالذات والصفات. باباك باين كاين ما يسواش. قصدي باباك كان ناس ملاح. باش ما نطولوش، اعطيني وحده معارك. على بالك المرا راح دير لنا الشخشوخه. نعم عمي الله يبارك. هاي تفضل. الله يسترك، صحة مولودك. هاي تبقى على خير. انت زاده. يا مرا راني شريت لك المعارك. حطهم فوق الطابلة راني جاية. ايه المرقه راهي طيب، دوكا بقات غير تشخشوخه. يا راجل واش تسحقي؟ الشخشوخه اللي جبتها من عند السيد كاع فايحه غامله كاع راني رميتها. يا واش ندير لها انايا؟ تما حنا ما نتعشاوش ولا كيفاه؟ تهردي تغمسي المرقه والسكتي. تزاقات. تورتاخ البارون، تورتاخ البارون.